السلام عليكم البنات، كدايرين؟ عندك لاباس عليكم؟ هانين؟ مبروك عشركم، رمضان كريم، رمضان على الابواب، ما بقى ليه والو ان شاء الله. الله يدخل علينا وعليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله، ورزق وطولة العمر ان شاء الله يا ربي. اليوم احنا خرجنا هنا واحد الخريجه مع العائلة، هنا غير هنا قريبه لتادله، ما بعيداش على الدار، غير شوية ما بعيداش على الدار. ما مشيناش هاد المرة لتغبالوت. تقولوا لي هاد المرة غيرتي لينا شوية. la glace. la glace غتكون تغبالوت اليوم عامرة، لحقاش الجو داير دافي، الجو زوين. ما خرجناش اليوم، ما مشيناش اليوم لتغبالوت، حنا جينا غير لهنايا هاد البليصه هادي قريبه شوية للدار، ما بعيداش على الدار بزاف. كاين هنا واحد الواد، ها هو الواد. انا غنقلب لكم الكاميرا نوريكم الواد. ها هو الواد. شو دوك الدراري تيعوموا واخا حتى البرد، شفتوهم؟ وهنا كاين واحد الفقير هنا تيقول لي سيدي بالقاسم، هذا هنا كاين هذا تيقول لي سيدي بالقاسم. وكاين واحد عاوتاني دابا نوريه لكم، كاين قاطع الواد لهاد الجهة تيقولوا ليه لاله رحمه. انا هادو معلومات عند مالين الدار، ما عرفتش انا مع هاد البلاصة عمرني جيت ليها كاع. ها كاين واحد الشنطة هنايا، وهنا الواد. عندك ايمان؟ هو خارجين الناس هنا شوية بعدا يبدلوا الجو، خاطر الشميشه حار. ها راه كاينين هنا الناس دايرين، غيكونوا جايبين الغدا. هذا هو الواد، هو الواد. هادو راه غادي يكون بير، هذا هادو اللي هنا، هذا اللي هنا وهذاك راه. ها تعوينه، واحد العوينة اللي كنا تنشربوا منها مني حتى دابا. ها الناس كاينين هنايا تحت هذاك الشجر، شتي داك الربيع ناري. انا جاتني بحال الحكا بغيت نحك من اخري فاش هذوك البنات يديروا كاك، والله الا جاتني. لا نمشيو لهيه حتى الشجر. عرفتي كنا كنديروا كاع الشجر. هرب ايمن، هرب ايمن. شنو هنايا؟ بسكوت واخا ايمان. ها راه كاين هنا، راه تيكون فيه هنايا، تيكون فيه الحوت. راه كاينين هنايا الناس تيصيدوا. راه هذاك الراجل، راه هذاك الراجل كاين اللي تيصيد. اشنو قالت لك السناره؟ ايوا نيت. هاي الناس راه جالسين هنايا تي. هانتوما راه كاينين الناس هنايا في الظل. الناس دابا راه فين ما كاين واحد شوية ديال الماء دايرين عليه. فين ما كان الماء دابا والربيع راه بنادم كاين تما عادي. هانتوما راه شو هذاك اللي تيصيد راه. شنو هنايا؟ الواد، الواد. وعارفك دروكا قدير هي السنارة. حنا درنا واحد الدويره هنايا، شوفوا الناس فين كاينين، شفتوا؟ لا راه كاين هنا الناس اللي جاو دايرين غداهم ودايرين، واخا هنا ما كاينش بزاف فين تدرك دابا الشجر كاين عا في هذيك الجهة، راه شفتوها هذيك الجهة فين كاين الشجر هنايا، فين كاين الشجر فين مدرقين الناس. اما من غير تما راه ما كاينش. ها شفتوا ما ناكل الشمس. عاد ديك البلايصه اللي كاينه تمايا اللي فيها الشجر. تيجلسوا فيها تما الناس يبدلوا شوية الجو صافي. ورمضان على الابواب، رمضان قريب ان شاء الله يا ربي. وليو هاد الوقت هادي ديال الخروج، وقت الربيع هذا، الحمد لله. الله يغيثنا بواحد الروية ان شاء الله يا ربي. المهم هانتوما، ها ايمان، ايمان قالت لك عاودوا لي الصناره، ما عرفتش انا كي غندير لها الصناره. شافت شي وحده، شي دراري تما تيصيدوا في الواد، مع تيصيدوا فيه. هذا الواد تيكون فيه الحوت. انا نوريكم هذا اللي قلت لكم قبيلة، هذا تيبان لكم هذا لاله رحمه قاطعه هي الواد لهاد الجي، هاد البلاصة فين وقفنا حنايا، وسيدي بالقاسم كاين في الجهة الاخرى. بلاتي نقلب لكم الكاميرا باش تفهموا. انا هاد البلاصة ما عمري جيت لها كما قلت لكم، اول مرة تنجي ليها دابا شي تقريبا شي 8 سنين دابا وانا في تادلا، ولا 8 سنين ما عمري هاد البلاصة ما وصلت ليها. المهم هانتوما معايا، ايمان تتجري. المهم ها هو هذا سيدي بالقاسم اللي قلت لكم، وهنا كاين الواد، هنايا الواد وهنايا لاله رحمه. هادو هما الاسامي اللي تيقولوا لهم. هنا سيدي بالقاسم وهنا لاله رحمه، دايرين بين الواد هنايا، كاين الواد هنايا. المهم سيدي بالقاسم من الواد لهيه، ولا لاله رحمه راه من الواد لهاد الجهة. البلاصة فين وقفنا حنايا كاينه فيها لاله رحمه، والجهة الاخرى كاين فيها سيدي بالقاسم. هانتوما البلاصة فين كاين هذا شوية ديال الشجر اللي كاين هنايا هو فين تيكونوا جالسين الناس، اما الباقي راه كلشي الشمس، ما كاينش فين تجلسي. واخا الواد راه غادي، راه ما عرفت منين جاي الواد، ما عرفتوش منين جاي، وما عرفتش حتى اشنو ام ربيع، هذا واد ام ربيع بحال تفكرت. هذا الواد هذا راه واد ام ربيع. قلت لكم هذا الواد هذا اللي وريتكم، الواد ديال ام ربيع بحال تفكرت، كانوا تيقولوا لي الواد ديال ام ربيع، ولكن راه فينا هو العقل. هذا الواد ديال ام ربيع راه ما عرفتش منين، اين بلاصة منين جاي وين بلاصة فين غادي. المهم راه ديال ام ربيع هذا اللي دايز من تادله. المهم هانتوما، وهذيك البلاصة اللي فيها الشجر حدا الواد هي اللي فيها الشجر تمايا، تما فين كاينين الناس وعامره بالناس. هادشي اللي كاين. نمشيو دابا نشربو كويس تاع اتاي. يلا هانتوما معايا. انا رجعت لكم البنات، شربنا كويس تاع اتاي وحليوات، حنا خارجين هنايا. انا خليت ليه، خليت خارجين دابا انا والبنات نسرحو رجلينا شوية، حنا جينا عاد نسرحو رجلينا. راه تيجيو الناس هنايا هاد البلاصة هادي، ولكن انا راه ما عمرني ما جيت، عمرني وصلت لهاد البلاصة. هانتوما الدنيا خضراء هنايا، وكاين الغربي، زوينة، زوين الجو. ايمان سبقاتني. ها هو الفقير اللي قلت لكم، وها الاخر اللي قلت لكم، بيناتهم الواد. المهم حنا غاديين نسرحوا رجلينا ونبدلوا شوية الجو في الطبيعة الخضوره، ونغديو شوية عينينا. يلا هانتوما معايا. يلا هاد البلاصة فين كنا جالسين ما تيديروش فيها، ما تيحرتوهاش. هاد البلاصة هادي اللي كنا جالسين فيها هنايا راه ما تيحرتوهاش. وهنا كاينه هنايا، شتي بان لكم ولا لا؟ ما جاني الشعا. هنايا كاينه روضة تيدفنوا فيها الناس، وهنايا كاينه ها البلاصة فين تيحرتوا الارض اللي محروطه. ها ندور لكم الكاميرا. ها هي البلاصة اللي تتحرت. اما هنا راه ما تيحرتوهاش. هنايا هاد البلاصة اللي حدا هاد الفقير وسميتو راه ما تتحرتش. ها هي البلاصة فين محروطه. ها هو السبول، واخا راه مازال صغير، مازال ما تامرش. باقا هادشي خاصة الشتا. يا ربي تغيتنا يا ربي. اشنو هذيك يا ايمان؟ اشنو هذاك الشيء؟ ها شنو هي؟ الحمد لله. شنو هذاك الشيء؟ اشنو هي؟ ونحلة وماشي نحلة. نحله؟ شنو هي؟ هاي. بخوشه قالها نحله. نحلة وماشي نحلة. لا. دايرة بحال هكاك. شو الدنيا هنا خضراء، واخا خاصة شي رويات ان شاء الله يا ربي يا ربي. لا شوف من حالتها. شوف تبارك الله. الا زادت شي واحد الروية تبارك الله غتكون الدنيا مزوهره ان شاء الله يا ربي. كلشي باذن الله. ها انتم شوفوا هاد الله يغيثنا يا ربي. صافي البنات، حنا غاديين جمعنا حويجاتنا غادي للدار. المهم هاد الخريجه هادي درنا معكم هنا، خريجة خفيفة ظريفة الطبيعة. المهم ما تنساونيش في ال like الى عجبكم الفيديو، ما تنساوش ال like والاشتراك باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. ورمضان كريم عاوتاني، نعاودو عاوتاني رمضان كريم، يدخل عليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله وبالرزق وطولة العمر. يلا مبروك عواشركم وبسلام عليكم، فيديو جاي ان شاء الله.